بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير كما أنزلنا على المقتسمين. كما أنزلنا على المقتسمين. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
عما كانوا فاصدع بما تؤمر وأعرض عن إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون Kadang kita saja terkap hati kata gitu. Bismillah. الذين Melawan يجعلون jadi biar مع kau zaman الله إلها آخر فسوف يعلمون صدق الله مولانا بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. किसी में ढांडे में थी لا تمدن عينيك إلى ما متعنا